السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم اصحابي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم احمد من قناة او ترك. زي ما انتم شايفين النهارده اول فيديو يعني اطلع بيه بوشي. كنت عايز اصور لكم يعني لو واحد ليه عصفور صغير كده امور زي العصفور ده، هذا عصفور جميل، هيروح يعمل ايه عشان دي حياة اللي بتحصل معايا في المكان اللي انا عايش فيه. حصل معايا اكتر من 4 مرات والحمد لله كله معاش وطار. اول حاجة لو زي كده انت بتجيب اي بسكوت، بتجيب بسكوت العادي اللي هو مش شاي بلبن، وتروح طحنه بيد الهون. لو حد ليه عصفور صغنون امور زي ده هيعمل ايه؟ اول حاجه هنجيب سرنجه من عند الراجل الصيدلي، سرنجه غير ابره، من غير ابره، مش هنديله حين حقنه، احنا هنجيب سرنجه كده عادي من غير ابره. نروح نعدي عند لو واحد بيروح يجيب بيروح يجيب كيلو اللي هو البسكوت بيتباع من عند الخبز ده، او بيجيب اي بسكوت عادي بيتغمس شاي بلبن، هو بسكوت شاي كده. وتروح بس يفضل اللي هو البسكوت اللي في الشاي، البسكوت من المخابز، عشان بسكوت المخابز احسن بتاع، عشان التاني ده بيبقى فيه جلوكوز وحاجات احنا مش بنحبها. التاني بيبقى عادي او كده. بنروح جايبين السرنجة ونروح طاحنينه بيد الهون كده، ونروح صابين عليهم شوية مية لحد ما يبقوا كده بيجوا لزجين يعني. مش هقول لكم فيديو تاني بعده بارت 2 عشان تشوفوه يعني لما لغاية ما يبقوا كده يعني لزجين. فنروح ونجيب السرنجة كده ونروح فاتحين بق العصفور. الله، كده ونروح عاملين كده، وزي ما انتم شايفين شرب ماشي. ونروح بنفس السرنجة، او انت عايز تجيب سرنجة غيرها تروح تعبي، لو نفس السرنجة تروح تغسلها كده كويس وتروح تعبيها مية، ولو سرنجة غيرها تروح تعبيها مية عشان تشرب مية، يعني مش هيقعد عايش على الاكل ده. وبعدين تسيبه لحد ما الحتة الصفرة دي تمشي، او تلاقيه بدأ يطير كده، بدأ يطير لوحده وما بيوجعش. عشان ده انا لقيته بيطير بس ما بيطيرش فوق كده زي باقي العصافير، لغايه ما تلاقيه يعني مش لازم الحته الصفرا دي يختفي، لا لغايه ما تلاقيه بدا يطير كده في اوضتك او في مكان اللي انت حاطه فيه من غير ما يقع ماشي. ومع السلامه، كان معكم احمد من قناه ابو تركي.